بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الطارق مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق ما الطارق. इस मीम को ता में मिलाएंगे. النجم الثاقب النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب. मीम को इसमें मिलाएंगे. मीम ज़ेर मीम. من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. इस्लाम को सीन में मिलाएंगे. तुबला السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.